نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو. الله الله الله. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المتين الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الغني الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواجد